2000 appels. 2000 appels. غادي كي نولي نمونطي les vidéos، هذاك ال message toujours نديره هو الاول، باش تقولي تتذكري هكا المشاعر تاعك وكاع ونصدموا. بعد حنا نتصادفوا، انا باش نتفاصل خليها على النيه، يبغى يجبد ما يبغى يجبد حاجه، تقولي هذا message. غادي نقول له نبغيك وتوحشتك بزاف. عطيني غير الاسم تاعها باش نتاكدوا ونفوت هذا direct تهضر معاه. قلت لك مانيش عارفها، نكذب عليك، مانيش عارفها. بالك هي اللي قلت لي عليها راني، بالك قلت لي، بالك هي اللي قلت لي كنت معاها، قلت لي كنت معاها وحده وكملت معاها ودروك راك célibataire، بالك هي، بالك تعاود تولي لك. ما الو، السلام عليكم اختي، زيدي غير شويه. مالك ما راكش تعقل؟ هي هام غاش نزيدو اكثر، هي دبر راسك، قول لي وانا نقول لك، عطيني غير اسم نقول لك. ما هي اللي راهي في قلبك، هذيك هي، هذيك هي. نكذب عليك، والله ما على بالي، parce que دروك صح نقولها، زعما هاد ال séparation شحال عندها؟ اه، ما نجمش نقول لك، لو كان تقول لك séparation حد هذه تعرفها شكون هي. اعطيني هكا، قول لي هذاك الاسم اللي مازال في قلبك وانا نقول لك. اه. قول لي وانا ما تخممش، عندك تغلط جوج خطرات، عندك خطره الاولى وعندك خطره الزوجه، معليش. باليش. خمم هكا. فاطمه. فاطمه، نسالوها. الو، السلام عليكم اختي فاطمه، انت؟ الو، ماشي فاطمه، صح. غادي نزيدو نعاودو نفوتوها لك. وا فاطمة معنا اختي؟ حمبو غير زقي. لا. لا، شكون معنا؟ هضري معاه بالك يعرفك. قولها شكون هكذا كلها. راكم خسرتوا معنا الرحلة الى تونس، mais معليش، روحي تشوف، هضري مع اختي. فاطمه. شنو؟ اختي قال لك فاطمه اللي célibataire ثاني، هيا زقي زقي اختي حمبو. فاطمه، شكون فاطمة هادي؟ الو. زقي اختي زقي. فاطمة هادي، شكون فاطمه؟ سمعتك. شكون فاطمه؟ الو. واي تسمع فيك، تسمع فيك، زقي اختي حمبوك زقي. شكون فاطمه؟ هذا وين عرفت la voix. انت اسمك حق يا اختي؟ راشد، بارك الله فيك، صحيتو. ايمان. لا، هضري اختي، هضري اختي، باش ما غادي نكوبوش، ما غاديش نكوبو كيما هضري اختي او هضري معاه باش نعرف. c'est bon، لا ما نهضرش معاك، صحي. اه. c'est bon، صحي صحي. صح، اخر كلمة تقوليها لها باش نعرفوا اختي، شو تقولي لها؟ حاسبه هكا. هضري على روح اختي، زقي ماكي ما تحشميش اختي، حنا هذا هو الحاجة اللي نبغوها اختي في ال live كي تهضروا. هيا اختي ما تحشميناش. تما فاطمه. الو. ما تما فاطمه. الو. واي تسمع فيك، تسمع فيك. ما انتش تسمع يا خويا. زقي اختي حمبوك، ماش غنسمعوا فيك، انا ماش نسمع فيك اختي، زقي. تما فاطمه، شكون هادي فاطمه؟ الو. واي نسمعوا فيك، نسمعوا فيك. شكون هادي فاطمه؟ سمعتني، سمعتني خويا، ما سمعتنيش. راك تسمع فيها؟ وراني نسمع فيها، عرفتها عرفتها. هيا هضر. ايمان. فاطمه. لا، ما سمعوش ايمان، ما سمعوش ايمان.